المطلوب نعرف المقاصد. جيت على المركز، ليه جيت؟ تسمع قديش بتاخذ تعطى. خذ، الله بيقول للنبي ايش؟ خذ ما اتيتك. وايش قال لهم يوم القيامه؟ ان المتقين في جنات وعيون اخذين ما اتاهم ربهم. اخذوا اوامر، اخذوا مقاصد، خذوا نعايم. لكن هذا مقابل ايش؟ خذ ما اعطيتك، خذ ما اتيتك. قديش انت بتاخذ اوامر؟ قديش بتاخذ مقاصد؟ قديش بتحمل مسؤوليه؟ فوق خذ عطاء لا حصر له ولا عد. في الدنيا كمان، في الدنيا لابد يكون في قلوبنا اليقين على أليس الله بكاف عبده. مسؤولية البشرية. نخرج من النفس، نخرج من نطاق العائلة، نخرج من نطاق البلد، نخرج من نطاق الدولة، نخرج من نطاق الإقليم. عالمية المسؤولية. قدم الدين، نحب للدين قبل كل محبة. عداوتنا تكون بسبب الصد عن الدين، مقدم على كل عداوة.